أزمون نراكم نوصل كلها छोटा शहर गुरबाग मराकेश उससे बड़ा शहर देहाती अच्छा माहौल साफ सुथरा رحلته مع كتاب الله بدأت في سن صغيرة بتشجيع من الوالدين، حيث نشأ في مدينة الدار البيضاء في كنف أسرة قرآنية. كانت والدته تتمنى أن يعطيها الله أبناء حاملين لكتابه العزيز، فرزقها الله تعالى بالعالم. هي مدينة الزهور. هذا هذا الأخير كان له الأثر الكبير في إجماع أين المحطة؟ هذا محطة محطة التاكسي ما زالت هناك راحل